السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم دائما في إطار سلسلة استعداد لدروس البكالوريا، ودائما مع الدرس ديال الجرامر ديال reported speech في الجزء الثالث ديالو. هاد المرة هادي غنهضروا على غنخدموا على تمرين وجواب على هاد الدرس هذا. قالك السؤال report the following sentences، يعني أعد كتابة الجمل التالية، ولا حول هاد الجمل هادو من الخطاب المباشر إلى خطاب غير مباشر. الجملة الأولى The boy said I love my country. الجملة غتكون عاطيك أصلا من بحال هكا، غنقولو The boy said that. الجملة الثانية إما said I am so happy today. إما قالت لك أنا فرحانة بزاف اليوم، وغنقولو إما said that، وغنكملو لا فخاز. الجملة الثالثة The tourist said I will leave tomorrow. سائح قال لك غيغادر غدا، وغنقولو The tourist said، وغنشوفو that، وغنشوفو كمالات الجملة. عندنا The boy asked where is my mother. قال لك الطفل سؤال فين هي أمه، وغنقولو The boy asked، وغنشوفو من بعد. My uncle how do you go to school. الخال ديالي ولا العم ديالي سولني كيفاش كنمشي للمدرسة، وغنقولو My uncle wanted to know. الجملة السادسة Maria confessed. ماريا اعترفت I lied to you yesterday. ماريا اعترفت بأنه كتبت عليها البارح، وغنقولو Maria confessed that. الجملة السابعة My mother asked me do you still love her. الأم ديالي سولتني واش باقي كتبغيها مثلا، وغنقولو My mother asked me. الجملة الثامنة The man said I saw this movie a month ago. الراجل قال لك شفت هذا الفيلم شهر هادي، وغنقولو The man said that إلى آخره. الجملة 9 Bob asked me do you want to dance. بوب سولني قال لي واش بغيتي ترقص ولا تشطح، ونقول Bob asked me. الجملة 10 wash your hands. my father ordered me. الأب ديالي طلب مني نغسل يدي، وغنقولو my father ordered me كذا وكذا. الجملة 11 don't open that window. ما تفتحش ولا ما تحلش داك الشرجة. my teacher ordered me. الأستاذ ديالي أمرني ولا طلب مني. إذا كما كتشوفوا هذا التمرين هذا فيه خليط، فيه جمل عادية، فيه questions where، فيه orders يعني الجمل في الامبيراتيف جمل آمرة فيها أمر، wash your hand، don't open يعني النفي ديال الأمر يعني ما ديرش إلى آخره. إذا قبل ما تخدموا على التمرين هذا ندير واحد الإطلالة، واحد الرجوع إلى الوراء، واحد المراجعة خفيفة بالنسبة للتنسز ولا الأزمنة التغيرات. ديما كنرجعوا خطوة للوراء. عندك present simple، عندك present continuous، ديما غتردهم خطوة للوراء وغيعطيوك يا past simple ولا past continuous. البريزنت سيمبل إلا رديناه للور غيعطينا past simple، present continuous غيعطينا past continuous، ديما رديناهم خطوة للور. وبالنسبة ل present perfect إلا عندك الحاضر التام ولا past simple ولا past perfect، هاد الأزمنة بثلاثة غيعطيونا واحد الزمن واحد اللي هو past perfect. إذا كما كتلاحظوا ثلاثة الأزمنة غيعطيونا زمن واحد. أما بالنسبة للمودلز عندنا ويل غتعطينا would، going to غتقول لنا غتعطينا was going ولا were going حسب الضمير، كان غتعطينا could، must ولا have to غتعطينا must ولا had to، may ولا might كتبقى might، should كتخليها كما هي should، تا might تا هي،
out to كتخليها حتى هي كما هي غتبقى في out to. هذا بالنسبة للأزمنة. نشوفوا دابا الظرف الزمني والتعابير الزمنية اللي كتحول. إلا لقيت هنايا في direct speech لاش غنحولها ل reported speech. مثلا الجملة ديالي فيها today, now, here, this, ago, tomorrow, next week, next year, next month, yesterday, last year, last month, last week. عندي today في direct speech كنحولها that day. now كتحول then. here كتحول there. this كتحول that. these كتحول those. ago كتعطيني before. tomorrow كتعطيني the following يعني التالي ولا الجاي. the following week السيمانة الجاية، العام الجاي، الشهر الجاي. وبالنسبة ل yesterday يعني الفايت غنرجع عاوتاني خطوة اللور وغنقولو the previous year مثلا العام الفايت، the previous month شهر، ولا the previous week ولا الأسبوع الفائت. إذا بعد ما درنا مراجعة ودرتو واحد المحاولة، خدموا ديروا محاولة التمرين باش ندوزو للحل إن شاء الله باش يعطي الدرس الفعالية ديال. ما درتو محاولة الإجابة على السؤال ولا على التمرين، نشوفوا الأجوبة. عندنا الجملة الأولى the boy said I love my country. ولا في خاص غنحولوها غنقولو the boy said that he loved his country. عندنا simple present تولي simple past. Emma said I am so happy today. وغتعطينا Emma said that she was so happy that day. today تتولي that day و present continuous تولي past continuous. The tourist said I will leave tomorrow. قالنا السائح غيغادر غدا وغنقولو the tourist said that he would leave the following day. will ولا would. tomorrow عطاتنا the following day. The boy asked الدري تيسول تيقلب على ماما where is my mother. وغنقولو the boy asked where his mother was. هنا عندنا الكويستشن احتفظنا ب WH question جا موراها subject و the verb مصرف. سؤال مباشر تتحول سؤال عادي. Uncle asked me how do you go to school. هادي في direct speech غنحولو غنقولو my uncle asked me how I went to school. asked me ولا wanted to know. عندي هنا WH question اللي هو how يعني كيفاش. كنخلي WH question كما هو غندير موراها subject وموراها الverb. دوزو الجملة السادسة. Maria confessed I lied to you yesterday. ونقولو Maria confessed that she had lied to me the day before. عندي هنايا yesterday كتولي the day before. عندي simple past تولي past perfect. بالنسبة للجملة السابعة my mother asked me do you still love her. هاد الجملة هادي فيها سؤال بالجواب غيكون yes or no. حنا ما تيجمناش دابا الجواب وإنما تعاوننا تحويل ديال الجملة من خطاب مباشر إلى غير مباشر. وغنقولو my mother asked me if I still loved her. عندي هنا دخلت if plus subject plus verb مصرف حيت أنا عندي في present رديتو للpast. الجملة 8 The man said I saw this movie a month ago. وغنحولو لفراز وغنقولو The man said that he had seen that movie a month before. عندي هنايا saw في الباست يعني غتعطيني past perfect اللي هو had seen، وعندي a month ago غتولي a month before. بالنسبة لسعود Bob asked me do you want to dance. هذا question yes no question. وغنقولو Bob asked me if I wanted to dance. دخلت هنا if وعندي هنا في present رديتها للpast wanted. ماشي هذا اللي غنصرفوه إنما هذا اللي هو want.
الفعل main verb. الجملة العاشرة wash your hands my father ordered me مثلا، ولا my father ordered. هنا عندنا في هذه الجملة هذه فيها جملة آمرة ولا imperative، يعني فيها فعل أمر، يعني غسل يديك، ونقولوا my father ordered me to، هنا زدنا to wash my hands. الجملة 11 don't open that window. الجملة هذه فيها أمر كذلك، قلنا ما تفتحش النافذة، قال الأستاذ للتلميذ، ونقولوا my teacher ordered me not to، عندنا don't تتولي not open the windows. هذا كل ما يخص التمرين والحل ديال reported speech. نتمنى أنه يكون فعال، وأنكم تكونوا استفدتوا معنا شوية، وشكرا.